السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحه؟ كلشي مزيان؟ عرفنا نرجعو شويه دابا مزير، الناس تقتلها الكحبه والناس ميته بالكحبه. جبت لكم واحد الوصفه راه ساهله ورخيصه ومزيانه وبالتجريب، وجربوها الناس وعاودوا وعاودوا. جبت لكم الشانوج، جبت لكم الحليب، جبت لكم البيض. اش كنديرو؟ اللي هو دري صغير تنطحنو هاد الشانوج وتنخلطوه مع الحليب وتنطيبوهم بجوج، نطيبو الحليب ونطيبو الشانوج. نهزو معلقه صغيره ديال الشانوج نديروها في كاس ديال الحليب ونطيبوها هي والحليب، نعطيوها للدري الصغير. واللي هو كبير تنهزو بحال هكا جوج بيضات ومعلقه كبيره من الشانوج وكاس ديال الحليب وقريصه الملح، تنخلطوهم في زلافه وترميوهم في مقله تيطيبوا بحال لومليت. هادو ياكلهم بنادم الكبير. واللي وليد صغير وضربو البرد نهزو معلقه من هاد الشانوج خضر ومطحون، ما مقلي ما والو، خضر ومطحون. نهزو معلقه صغيره من هاد الشانوج نخلطوها مع كاس ديال الحليب ونعطيوهم لداك الوليد يشربهم، ولا ديك البنت ولا الكبير والصغير. حنا ما عندناش مشكل، اللي بغا يدير البيض يديرو، واللي بغا يدير غير الحليب والشانوج يديرو. تنقسم لكم بالله الا وصفه فعاله، وهانتوما غتجربوها وهانتوما غادي ترحموا عليا، والله شهيد عليا. الا هي اللي كندير لولادي دروك انا البيض والشانوج والحليب، والحليب تاني والشانوج. كاين اللي كيديرو بالبيض والشانوج والحليب، وكاين اللي كيدير غير الحليب والشانوج، كاين اللي كيعجبو يديرو مع البيض ومع الحليب. وحق يمين الله الا وصفه فعاله، وصفه مخيره وما كذبتش عليكم وبالتجريب. والله يجازيكم بخير الا ما تبارطاجيو هاد الفيديو مع الناس بزاف. لان علاش كاينه الكحبه في هاد الوقت بزاف، اللي خفف تيضربوا البرد واللي تقتل تيضربوا البرد. الله يرحم لكم الوالدين وراكم غادي ترحموا عليا، وراه هادي الله في سبيل الله. هاد الوصفه حنا غير قلنا لكم تنفعوا روسكم وتنفعوا الناس. الله يجازيكم بخير الا ما تبارطاجيو مع الناس. باقي عندي الفيديوهات ما نقول لكم ان شاء الله، غير هاد المهم انا جبت لكم هاد الوصفه هادي حتى هي ديال الكحبه وديال البرد. هادي راه ساهله، الشانوج والحليب راه ساهل، الشانوج والحليب والبيض راه ساهل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. والله لقينا في شي فيديو اخر جديد. بسلام.